اليوم عندي اقوى مقلب باخويا قائد، واذا بالاخير زعل راح انطيه iPhone 17. هاي الفلفله كلش حارة، راح اسوي بيها مقلب باخويا، بس خلينا نشوف ايش راح يصير بيه. انطيني بعد. اول فلفل اسود. اويا، احلى قائد بالدنيا. قائد، عندي الك سر، اعطيني ايدك، غمض عيونك واحكي لك. سوي مقلب، ما انت تسوي نفسك زين. قائد، امسح عينك، امسح عينك اثنيناتهم. ايش بيك؟ هيك هيك، امسح هيك. ايش بيك؟ لا لا. ايش بيك؟ عيوني دمع، حار صار. منو حط لك فلفل حار؟ مو فلفل حار. والله فلفل حار. ايش بيك؟ ها؟ ما اعرف ايش بيه، هو يقول عيني عيني. احنا ردنا نحكي له سر، هو قال عيني عيني. لا والله حطيت فلفل. منو حاط فلفل؟ ما تلقى مانع المخدومات. والله ايش عليه؟ والله انت. راسه ليش؟ عوفه. صل على محمد، صل على محمد، بس تعوذ الشيطان، بس تعوذ الشيطان. قبل قبل عليك الله ولا تفشلني. قبل سقف. بس والله ما أروح، والله هذا مو شغل. يقول والله ما اروح. قبل قبل، الناس تضحك علينا. روح عملتك بس يريد يضرب. لا لا، هذا سوي. قبل قبل قبل. عالم عمد. بس قبل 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 قبل، بس تعال، بس تعال، بس تعال. ما انا عنك، اقسم بالله. اقعد هنا، اقعد هنا. عليك الله غمض عينك، الله عليك غمض، الله عليك غمض دقيقة، غمض غمض. هذا لك iPhone 17. بطل، انت افتحه. ماشي، افتح انت. ما يشوف. وهذا تستاهل احلى iPhone 17، هذا اللون الجميل، وهذا اجاك هديه من ابو جنة، كونك انت مصور على For You، فدز لك يا ابو جنة هديه. الف مبروك. تعيش انت وابو جنة، وربي يحفظك ابو جنة ويعطيك الصحة والعافية ويرزقك اضعاف اضعافها. قالوا لي اخويا الاصغر من عندي، فنحب نتشاقى وياه لان نحبه، هو بعض مرات يتحمل وبعض مرات ما يتحمل. بس مو يشتري. بس ترى قائد، اني احكي لك الحقيقة، اني ما كان ببالي، هذا قال جاي فلفل وياه من البيت، قال لي حط له هذا الفلفل.